السلام عليكم، انا رشيد العطور، الاخ ديال الكولونيل نور الدين العطور رحمه الله، رحمة الله عليه. في هذيك الخرجة بزاف ديال النقط اللي ما عجبونيش، منهم خرجت واحد السيدة باسم مستعار وكتقول بأنه هاد السيد هذا علاش غادي نديروا ليه التشريح، علاش غادي نجبدوه مسكين، اش غادي يبقى فيه. اولا تنقول ليها هاد الناس هادو اللي ارتكبوا في حقه ديك الجريمة اشنو خلاو فيه؟ رسلوه للعدم، اشنو خلاو فيه هما؟ ملي جينا وصلنا للتشريح الطبي عاد هاد الراجل مسكين علاش غادي نجبدوه، اش غادي يبقى فيه؟ لو كان هي عزيز عليها كما كتقول، كما كتقول عزيز عليها رحمه الله، اولا غادي تبغي تنصفو وتاخذ ليه حقه باي وجه كان. تقولي دار التشريح، علاش ما يدارش؟ لان التشريح هو اللي غادي يفصل في ديك بزاف ديال الاقوال، قضية السكر ولا علاش غادي نجبدوه، لا خاص يدار التشريح، خاص تعرف الحقيقة، خصنا نتوصلوا الحقيقة ديال هاد الجريمة هادي والاشخاص اللي ارتكبوها باي طريقه. والسلطات راهي دايرة الخدمة ديالها، وان شاء الله بحول الله غتبان الحقيقة. والله الوطن الملك، والله ينصر سيدنا. ما تنسوش تابوناو في اليوتيوب وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد زناتة نيوز.